بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. طبعا احنا في رحلة سفاري في منطقة تبعد تقريبا 230 كيلو عن كولومبو، متوسطة بين إلا وكولومبو. هذه منطقة محمية طبيعية، وإحنا طبعا في رحلة سفاري الآن نشوف الأوضاع اللي هنا، وطبعا نجد الأفيال ونجد الحيوانات بطبيعتها، بس إنه طبعا مسكرين على محتاطين عليها احتياطات كاملة، ومقفلين المواقع كلها بكهرباء، يعني بحيث إن هذه الحيوانات ما تستطيع أن تخرج خارج هذه المحمية الطبيعية. Let's go. أوكي. طبعا في الرحلة السفاري هذه كلفتنا تقريبا يعادل 100 ريال سعودي بالسيارة بالتذاكر. مناطق رائعة، يعني فيها اهتمام رائع وجيد. سبحان الله، كل إلى حد الآن طبعا كان معنا فيل هناك قبل شوية معنا في الطريق، ولكن أخذ له طريق ثاني وراح، ما استطعنا، ما تمكنا من تصويره. إن شاء الله بس نشوف حيوانات معنا في الطريق. المنطقة طبعا فيها وعورة، طبعا بلا شك انه ما فتحوا فقط الطرق الترابية لها. طبعا احنا طبعا جنب الان في يسمونه إليفنت. هذا الشيء نقلت بس من السيت حقي شوي. هذا طبعا الفيل ما شاء الله. هذا طبعا مفلوت طبعا، ولكن لو اقتربنا منه جنزرنا جنزر. وهذا طبعا اللي هو فيل صغير، وهذه أمه معه. صراحة شيء عجيب، اهتمام بالطبيعة منقطع النظير. يا سيدات. طبعا في هناك بحيرة تصول وتجول بها هذه الأفيال، ويعني استحمامها طبعا على أساس تبرد على جسمها من بالطين والماء. Go. Let's go. Yeah. Okay. طبعا حيرجع بنا هناك باتجاه البحيرة. طبعا الأفيال هذه ما شاء الله عمرها جامد. احنا الآن متجهين باتجاه موقع آخر في رحلة السفاري هذه.
فينا نتحملها. الآن طبعا متجهين باتجاه بحيرة، المكان اللي طبعا فيها تستحم فيها أو تبرد على أعمارها على قولتهم. حتى الطيور طبعا متروك جمالي ما شاء الله تبارك الله. طبعا هم خبراء السائقين في هذا المجال. رحلات السفاري مثل ما تشاهدون طبعا. Hello, how are you? Fine, thanks. ما شاء الله كل الأوروبيين والأمريكان طبعا متواجدين يحبون الأشياء الطبيعية ويزورونها بشكل مستمر، وهذه من الأشياء الأكتيفيتي أو المناشط الرائعة في أي رحلة سياحية. طبعا في قدامنا وعود، وفي قدامنا فيلة بشكل ما شاء الله كثير. ربما نشاهد وحيد القرن. طبعا هذه تعتبر المناطق الأصلية لحياة مثل هذا الحيوانات. بلا شك الأماكن واعرة يعني، فالواحد يعني يتوخى السلامة في كلام، بس إنهم صراحة يعني قيادة جيدة للسيارات أثناء الرحلة، والسيارات المخصصة رحلات السفاري. بغينا نبنض في السيارة في الوجهات، لكن الحمد لله رب خير. ما شاء الله تبارك الله في بكميات هائلة. السائق حده هنا والحركة، وهذيك الإليفانت. وير إز إت؟ Wait a minute. Yeah, this one elephant. What about that one? What's the name for that one? Water buffalo. Huh? Water buffalo. Water buffalo. اللي هي طبعا عجول، طبعا اللي هي ما شاء الله كميات ما هي بسهلة يعني. طبعا حياة البر وحياة يعني وضعها على ما تشاهدون. طبعا بالنسبة لله أنا والله ما عندي خلفية كاملة عن التكوين، لكن هذول يجون ما شاء الله مسوين دراسات وعن كيف حياتها وكيف تنقلها من مكان لمكان، وعن كثير من الأمور اللي تخفى يعني بحكم أننا غير متخصصين، لكن حبينا نوريكم أنه والله ما شاء الله تبارك الله أنه هنا في حماية للحيوانات في أماكنها وفي أماكن التي تتوائم مع طبيعتها. هذاك طبعا الفيل متجه طبعا إلى المياه حتى يبرد على عمره.
زلنا في سريلانكا. The name for this place again? Name. No name for this place. Yalawalla. All this place, what's the name? No English. ما شاء الله. طبعا ذكرنا اسم هذا المنطقة في البداية، ترى انه من كثرة اللواوي والله التوت حتى ألسنتنا، لكن ما معنى الا نوريكم من هذه الاشياء رائعة جدا. تعتبر المحمية الطبيعية في سريلانكا، المنتزه الوطني لحماية الحياة الفطرية بسريلانكا. المنطقة اسمها يلولا. يلولا، ايوه يلولا. وتحياتنا لكم، وننتقل الى موقع اخر. السلام عليكم ورحمة الله. لا تنسوا ان تتابعوا قناة سياحة الوطن. ذكرنا ان سياحة الوطن، احنا الكرة الارضية وطن لنا كلنا، ولكن عاد احنا ما بعد ارتحلنا الى المريخ ولا القمر اللي يعيش فيه. اللهم لك الحمد. الارض ترى الى